شو الواحد ماخذ من هالدنيا، فليش لما يكشر ويعبس؟ لازم الإنسان يستقبل كل لحظة من لحظات حياته بالابتسامة، حتى في أحلك الظروف. لازم نقهر المشاكل والمصايب ونتغلب عليها بالابتسامة. مزبوط مزبوط. أنا درست سنتين بإسبانيا وما زبطت معي، وبمنتهى الهدوء والابتسامة حولت ودرست في كاليفورنيا وبرضه ما زبطت معي. آخر إشي اتفقت مع بابا إن نرجع هون ونفتح أي مشروع. الوالد معك هون؟ لا، أنا نازلة هون بستناه حتى يرجع. بابا صار له سنين مغترب. ما إلكو قرايب هون؟ حتى لو إلنا، أنا مش متعودة أنحبس بأوضة، وهذا طالع وهذا نازل وعزايم. الإنسان لازم يتمتع بحياته.